السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نكملو الدروس ديال دوزيام اني باك اس تي او، وهاد المرة مع الدرس ديال لي كان اي لي كنا لي كونفرتيسور انالوجيك نيميريك اي لي كونفرتيسور نيميريك انالوجيك. هاد لي سيركوي هادو الدور ديالهم هو انهم كيحولوا واحد السينيال انالوجيك وكيعطيو ليماج ديالو اون نيميريك والعكس. اللي غادي نشوفو في هاد الدرس هو لو فونكسيونمون ديال هاد لي كونفرتيسور كيفاش كيخدموا. غادي نشوفوا لو فونكسيونمون ديالهم دون ان سيستيم، يعني غادي نحاولوا نستعملوهم دون ان سيستيم تكنيك باش نشوفوا الدور ديالهم. ومن بعد غادي نديروا ليتود ديال لي سيركوي لي كونفرتيسور، يعني كيفاش كنحسبوا لا غولاسيون اولا كيفاش كنلقاو لا غولاسيون اونطر لا طونسيون دونطري لا طونسيون دو سورتي. قبل ما ندخلوا في الدرس خصنا نعرفوا اول حاجه شنو هو الفرق بين السينيال انالوجيك اي لو سينيال نيميريك. دونك لو سينيال انالوجيك وهذا لو سينيال انالوجيك est un signal continu dans le temps. اشنو معنى ديال continu dans le temps؟ c'est-à-dire que à chaque instant في كل وقت كنقدر نلقى une image en tension. à chaque instant نقدر نلقى une tension. donc هاد النوع ديال لي سينيو كيتسموا دي سينيو analogiques. par contre le signal numérique est un signal constitué de plusieurs bits، يعني فيه مجموعه ديال لي بيت. لي بيت هما لي 0 او لي 1، soit 0 او 1 كنسموهم لي بيت. donc la suite ديال لي 0 et لي 1 كتسمى un mot binaire. donc le signal analogique هو هذا لو سينيال. donc هذا لو سينيال il est continu dans le temps، c'est-à-dire à chaque instant، يعني الا خدينا كل انستون هنايا كنقدروا نلقاو une tension. donc هذا هو اللي كيتسمى السينيال انالوجيك. l'utilisation ديالو في لي كابتور، يعني الا خدينا un capteur analogique، donc le principe ديالو هو هذا. le principe de l'analogique est de reproduire un signal image de grandeur physique، يعني la grandeur physique اللي غادي نعبرو مثلا la température la pression la masse la vitesse. donc كل mesure كتكون عندها une image en tension هنايا، c'est-à-dire la variation de la grandeur، يعني la variation ديال la vitesse ou la température كتقابلها une variation du signal sorti du signal analogique. donc هذا الاستعمال ديالو كيدار بزاف لي كابتور انالوجيك. par exemple الا بغينا ناخذوا la mesure de la température ولا ديال la pression كنحتاجو نعرفوا لا ميزور ا شاك انستون، يعني في كل لحظه زمنيه كنحتاجو نعرفوا هذيك لا ميزور. دونك هنا كنستعملوا لو سينيال انالوجيك. باغ كونطخ لو سينيال نيميريك سي ان سينيال كي ني با كونتيني دو لو طون مي il représente une suite des 0 et des 1، يعني فيه مثلا هنايا 1 0 0 1 1 0 1 1 ainsi de suite. دونك هاد لا suite des 0 et des 1 كتسمى ان مو بينير. donc les capteurs numériques le principe ديالهم la variation de la grandeur، la variation مثلا ديال la température ou la vitesse كتقابلها la variation d'un mot binaire spécifique، يعني كل mesure عندها un mot binaire spécifique. les capteurs numériques كنستعملوهم بزاف في لي سيستيم ا اورديناتور، لي سيستيم بروغرامي مثلا البيك او لاردوينو او لي سيستيم اللي كيخدموا بالبي سي كنحتاجوا بزاف هاد لي كونفرتيسور انالوجيك نيميريك. نشوفوا المرحله الثانيه هي ان غابيل سور لا كونفيرسيون ديسيمال بينير، يعني كيفاش كنحولوا واحد العدد ديسيمال اون بينير. دونك لو برانسيپ سهل بزاف. الا خدينا مثلا هذا العدد 77 اون ديسيمال وبغينا نردو اون بينير، دونك الطريقه هي هذه. اون في اون ديفيزيون اون سويت دو ديفيزيون اوكسيديان، يعني كل مره كنقسموا على جوج. مثلا هنايا 27 نقسموا على جوج هي 38، كناخذوا جوست العدد الصحيح الطبيعي ما كناخذوش فاصله. دونك 38 لو ريست هو 1، نعاودو نشدو 38 نقسموه على جوج كتساوي 19، لو ريست هو 0، ناخذو 19 نقسموه على جوج. دونك هاد لو ريست هذا، يعني هاد لو ريست اللي حسبنا عليه هو لو مو بينير ديالنا. دونك 77 اون ديسيمال هي 1 0 0 1 1 0 1، هي هادي 1 0 0 1 1 0 1. وهادشي اللي كيدير بالضبط الكونفرتيسور ديالنا، يعني كل طونسيون مثلا انا عندي واحد السينيال انالوجيك كل طونسيون غادي يعطيها ان مو بينير سبيسيفيك. وغادي نشوفوا من بعد نشوفوا الطريقه كيفاش كنخدموا بها. العكس الا عندي الا بغيت ندير ان كونفيرسيون بينير فيغ لو ديسيمال، الا خدينا مثلا هذا العدد هذا كنضربوها في اون بويسونس دو 2، يعني هنايا عندي مثلا 1 هي هذه
بدينا من هنا حيت هذا هو لو بيت دو بوا فيبل وهذا هو لو بيت دو بوا فور. دونك هنايا غادي نديرو 1 في دو على بويسونس 0 زائد 0 في دو على بويسونس 1 بلس 1 في دو على بويسونس 2 ainsi de suite. دونك هي هادي إلا جينا نحسبو هنايا غادي نلقاو 0 1 2 3 4 5 6. دونك هاد لو بيت عنده 2 على بويسونس 6 هي هادي. دونك كنبقاو غاديين 2 على بويسونس 6 0 فوا 2 على بويسونس 5 بلس 2 0 فوا 2 على بويسونس 4 وكنديرو لا صوم ديال هاد العدد هذا غادي نلقاو في الاخر هو 77 اون ديسيمال. دونك تو سامبلومون هذا سي ان بتي رابيل على لا كونفيرسيون اللي غادي نحتاجوها من بعد في ليتود ديالنا. دابا غادي نشوفو لا شين دو ميزور. الهدف ديالنا في لي كونفرتيسور كنسموه في اون شين دو ميزور. لا شين دو ميزور سي كوا؟ هي واحد لو سيستيم اللي فيه ان كابتور، فيه ان اونيتي دو تريتمون دي زانفورماسيون وفيه ان اكسيونور. دونك غادي نشوفو الدور ديال هاد لي كونفرتيسور او سان دان سيستيم. دونك غادي نعطيو اون بتيت بريزونطاسيون على هاد الشيما ديال لا ميزور. انا خديت في المثال اللي غادي نبين لكم من بعد خديت لا ميزور دو لا طومبيراتور، يعني غادي نخدم بان كابتور دو طومبيراتور. هاد الكابتور دو طومبيراتور غادي يعطيني اون طونسيون انالوجيك في لا سورتي، سيتادير الا بغيت نعبر لا طومبيراتور جي بوزوان دان كابتور دو طومبيراتور. هادي باينه في لا سورتي غادي يعطيني اون طونسيون انالوجيك، يعني اون طونسيون كونتينيو دون لو طون. دونك انايا اللي غادي نحتاجها في ان سيستيم نيميريك je dois utiliser un convertisseur analogique numérique اللي غادي يعطيني ان مو بينير à chaque tension. يعني كل طونسيون وقت ما تغيرت لا طونسيون هنايا غادي يعطيني هنايا ان مو بينير. وهاد لو مو بينير هذا هو اللي غادي يمشي ليا لو سيستيم ان سيستيم نيميريك كيكونك. دونك باش نشرح لكم مزيان لو سيستيم اللي غادي نبين لكم دروكا. خديت ان كابتور دو طومبيراتور اللي عطاني اون طونسيون انالوجيك. J'ai utilisé un convertisseur analogique numérique بدورو عطاني في لا سورتي ان سينيال نيميريك وغادي ندير ان كومباراتور ا 4 بيت. ان كومباراتور هو واحد لو سيركوي اللي كيخدم بالبينير، يعني غادي كومباري جوج ديال لي طونسيون مي اون بينير. دونك ما يمكنش الا عندي ان كومباراتور ما يمكنش نخدم بيه ان طونسيون انالوجيك. دونك جو دو لا كونفيرتير. هاد لو كومباراتور غادي كومباري من السميه ديالو il va comparer دو طونسيون، لا طونسيون ديال الكونفرتيسور اللي هي ديال كابتور دو طومبيراتور ولا كونسين. لا كونسين هي واحد لا طونسيون اللي انا عطيت واحد لا طونسيون والكابتور دو طومبيراتور عطاني اون طونسيون. دونك لو كومباراتور غادي يقارن هاد جوج ديال لي طونسيون. دونك انا بطبيعه الحال غادي يكون عندي جوج ديال لي كا، جوج ديال الحالات. البريمير كا si la température du capteur est supérieure à la consigne إلا كان التمبيراتور اللي عبر الكابتور كبر من لا طونسيون اللي عطيتها انايا دونك غتشعل عندي اون ليد روج. si la température du capteur est inférieure à la consigne دونك غتشعل عندي اون ليد vert. دونك هذا هو لو سيستيم اللي غادي نوريكم تو سامبلومون، حاولت نبسطو لكم باش تفهموا. دونك الا مشينا لو سيستيم دونك هذا هو لو سيستيم اللي خدمته في اللوجيسيال بروتوز. ما غاديش ندخل لكم بزاف لي ديتاي ديال هاد لو سيركوي صافي. الا بغيتو نشرح لكم كيفاش خدمت السيركوي وكيفاش قدينا بهذه الطريقه هذه ممكن تكتبوها لي في كومونتير باش ندير واحد الفيديو خاص كيفاش نصاوبوا هاد لو سيركوي في بروتوز. دونك هاد لو سيركوي هذا باش نبسطو لكم هذا هو لو كابتور دو طومبيراتور. هذا الكابتور دو طومبيراتور عطيت هنايا ان فولتمتر باش نعبر لا طونسيون اللي غادي يعطيني الكابتور. من بعد درت ان امبليفيكاتور نو انفيرسور بوغ امبليفي لو سينيال حيت لو سينيال اللي كيعطي الكابتور كيكون صغير بزاف. دونك غادي نحاول انني نكبر السينيال بهاد لامبليفيكاتور. من بعد هاد الطونسيون ديال الكابتور اللي داز من لامبليفيكاتور غادي نديها لو كونفرتيسور. دونك هذا هو لو كونفرتيسور انالوجيك نيميريك. هاد لو كونفرتيسور غادي ياخد لا طونسيون ديال لامبليفيكاتور وغادي يحولها لان انسومبل دي بيت ان مو بينير. دونك هاد لو مو بينير هذا هو اللي ديته لهاد لو كونفرتيسور لهاد الكومباراتور عفوا. دونك هذا سي ان كومباراتور 4 بيت. اشنو المعنى ديالو؟ يعني عندي هنايا 8 ديال لي بيت ديال اللي غادي يخرج ليا الكومباراتور ولا طونسيون دو كونسين ها هي
يعني انا غادي نريغل لا طونسيون انطلاقا من هاد لي توش هادو. دونك عندي جوج ديال لي طونسيون، لا طونسيون ديال الكابتور هي هادي اللي تحولات، ولا طونسيون ديال لا كونسيل اللي دخلت انايا. دونك لو كومباراتور غادي كومباري هاد جوج ديال لي طونسيون، و غادي يشعل عندي جوج ديال لي ليد، لا ليد روج اي لا ليد فيرت. دونك غنحاول نخدم لو سيستيم ديالي. عندي هنايا الكابتور دو طومبيراتور، غادي نحاول نغير لا طومبيراتور باغ اكزومبل. غتلاحظوا غنقرب شويه، غتلاحظوا بلي الا غيرت لا طومبيراتور كتغير عندي لا طونسيون. يعني هنايا عندي هاد الكابتور دو طومبيراتور كيعطي ان سينيال انالوجيك، سي كان كابتور انالوجيك. دونك اوتوماتيكمون كيعطيني اون طونسيون. يعني الا كانت عندي 53 0.53 فولت معناتها عندي 53 دوغري سيليسيوس. دونك الا بدلت عاوتاني لا طومبيراتور 41 دوغري المقابل ديالها 0.41 فولت. دونك هاد 0.41 باش تقرا ليا مزيان غير كبرت لا طونسيون ولات 0.82. دونك هاد لا طونسيون هي اللي مشات للكونفرتيسور. غتلاحظوا هنايا الا غيرت لا طونسيون كيتغير عندك لو مو بينير، يعني في كل طونسيون عندها ان مو بينير سبيسيفيك. غنحاول نطلع مثلا لا طونسيون، غتلاحظوا بلي هاد النقط الحمرين كيتغيروا، معناتها ان يعني هنايا عندي 0 0 1 0 0 1 0 0. غنحاول مثلا نزيد هنايا، دونك تغير عندي لو مو بينير 0 0 1 0 0 1 1 1. وهذا هو المعنى ديال الكونفرتيسور انالوجيك نيميريك. يعني انا محتاج محتاج ان مو سبيسيفيك بور شاك طونسيون. وغتلقاو هنايا كل مره كتغير عندي لو مو بينير. دونك غادي نحاول هنايا انني ندير واحد لا كونسين، يعني غادي ندير واحد لا طونسيون. دونك هنايا هذا تا هو ان مو بينير. انا عطيت واحد لا كونسين اللي بغيت الكومباراتور يقارنها. يعني انا اشنو المقصود منها؟ يعني انا عطيت واحد لا طومبيراتور ما بغيتش الكابتور يفوتها، وغادي نشوفوا الكومباراتور كيفاش غادي يكومباري. دونك مثلا غادي نقص من لا طونسيون من لا طومبيراتور. دونك اون فوا ولات لا طونسيون، يعني ان لا طومبيراتور اللي درت انا هنايا تقريبا 66. يعني اون فوا ولات لا طونسيون ديال الكابتور كبر من لا طونسيون ديال لا كونسين، شالت عندي لا ليد روج. الا هبطت لا طومبيراتور دونك عندي الليد داخل. غنحاول مثلا نبدل لا كونسين. دونك هنايا شعلت عندي لا ليد روج. شنو المعنى ديالها؟ ان لا طومبيراتور اللي عطا الكابتور كبر من لا كونسين اللي عطيت انايا. دونك غنحاول نصغر لا طومبيراتور. دونك ها هي اون فوا وصلت تقريبا 12 دوغري شعلت عندي لا ليد داخل. دونك هنا كتبان الاهميه ديال لي كونفرتيسور انالوجيك نيميريك. هما اللي خلاو هي تقريبا كتمثل لنا الوسيط بين لو كابتور دو طومبيراتور اي لي سيستيم نيميريك. دونك هاد لو كومباراتور هو كيخدم بالنيميريك. دونك ما يمكنش اوتوماتيكمون نكابلي هاد لا كابتور دو طومبيراتور مع الكومباراتور نيميريك. خاصني ضروري ندوز من الكونفرتيسور انالوجيك نيميريك. دونك هذا هو الدور ديال لي كونفرتيسور انالوجيك نيميريك اولا لي كونفرتيسور نيميريك انالوجيك. في الفيديو الثاني غادي نشوفوا ان شاء الله لي تيب ديال لي سيركوي اللي كاينين وكيفاش غادي نحسبوا لا غولاسيون اونتر لا طونسيون دونطري اي لا طونسيون دو سورتي.